السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في لقاء جديد على قناتكم خبير الحماية. هنتكلم النهاردة عن موضوع يستحق إن احنا نلقى عليه الضوء، نتكلم فيه نقوص وإنذار لازم الجميع يهتم بيه، وهو المصاعد، الأسانسيرات. حوادث المصاعد، حوادث الأسانسيرات، أو الموت بين السماء والأرض. المصعد، الأسانسير، المفترض ان هو وسيلة انتقال آمنة سهلة، يطلعك ينزلك بأمان، لكن مش الطبيعي انه تروح ضحية لاستخدام هذه الوسيلة. عدة حوادث خلال الفترة البسيطة السابقة، يعني خلال الشهر اللي فات ده إعلاميا، هي اللي خلتني أقول وأتكلم في هذا الموضوع اللي يمكن أنا نشدت قبل كده، لكن بعيد برضو المنشد. الأسانسير كبداية عشان نتكلم له، أو بيتكون من كابينة بسيطة جدا، موتور. الموتور ده بيعتمد على الحجم والوزن المتوقع او اللي هيشيله. وايرات من الصلب مجدولة، وانا هوصف ليه بنقول وايرات مجدولة، خلي بالك ليه؟ لان ديت برضو من احد اسباب المشاكل. بتتحمل اوزان محددة. المصعد في العادي ما بيبذلش مجهود لا في الصعود ولا في النزول. ليه؟ لأن في تقل بيبقى في الجهة المقابلة لغرفة المصعد، دي تطلع دي تنزل، دي تنزل دي تطلع. يبقى إذن المحرك فوق ما هو إلا بيحرك الكتلتين دولت المتزنين إلى حد ما، الفرق بينهم كيلوات، سهل إنه يشتغل عليه. من عدة أيام عالمة فاضلة الله يرحمها اتوفت في حادثة مصعد. نائب رئيس حزب اتوفى في حادثة مصعد، بعض المصابين أيضا صيدلانية في الشرقية، مش عارف مين في إيه. يعني حوادث لقت يمكن ضوء إعلامي اتسلط عليها، لكن أنا عايز أقول إن في أخطاء، في ثغرة. الثغرة ديت المفروض تتقفل. طيب، بداية من 6-7 سنين لما كنت مدير إدارة إنقاذ القاهرة، كان رصدت إن بيجيلي حوادث مصاعد كتيرة. طيب، إيه سببها ونوعيتها؟ حاجات بتبقى فيها محتجزين وبنقدر نطلعهم، أو شركة الصيانة اللي تكون وصلت تطلعهم. قطع كهرباء ده شيء بسيط جدا، لكن ما كانش مش كوارث نقدر على الحوادث دي كوارث. لكن الكوارث كانت بتبقى في ايه؟ سقوط مصعد مرة واحدة على بير الأسانسير، حد فتح أسانسير الباب ما لقاش الأسانسير قدامه وتلقائيا بيفتح ويقوم داخل على طول من غير ما يبص، لانها بتبقى حاجه لا اراديه، فيقع في بير الاسانسير برضو من الارتفاع، بيتوفى. حوادث مشكلتها الصيانه، الرقابه. بما ان انا قلت المكونات البسيطه للمنظومه ديت، موتور وجسم كابينة وتقل في اليمة التانية عشان عمر أطول للمحرك، زائد ما يبقاش فيه عليه جهد، زائد
ساعات تشغيل اطول، وواير بيحرك الاتنين دول عبر الموتور اللي موجود فوق. طيب في مكونات تانية ضرورية وهامة. ايه هي المكونات ديت؟ هي السيفتي، الامان لهذا المصعد. الستاندر لازم الحاجات دي تبقى موجودة، لكن نظرا لان اي حد ممكن يركب اسانسير، اي حد ممكن يجيب اي شركة تعمل له اللي هو عايزه، فممكن يوفر في حاجات الامان دي. من حاجات الامان الطبيعية والاساسية هي لوك الباب. الباب ما يتفتحش الا والاسانسير قصاده. اللوك ده ما بين ميكانيكي عبيط كده، حاجه مش بفلوس، وقصدي يعني مش مكلفه يعني، وسنسور، ممكن يبقى سنسور سوفت وير، ده ممكن يكلف شويه. تمام. في كنترول كامل بانل وسوفت وير للاسانسير، وفي ميكانيكي بسيط جدا بلوحه مبسطه. الغرض هنا ان احنا بنقول في اختلافات في الاسعار بس في المقبول، لكن هتأدي نفس الايه النتيجه، سواء كانت بسيستم وسوفت وير تحكم كامل او اجزاء ميكانيكيه لكن برضه فيها تحكم. ما ينفعش ان انا اتجاوز عن وجود فرامل الطوارئ بتاعه الاسانسير. ما ينفعش، دي مكلفه. فيجي يقول لك ايه، لا احنا يعني مش مهم. طيب فرامل الطوارئ ديت ايه فايدتها؟ الاسانسير لو حصل قطع للواير الطبيعي انه بيسقط. طيب الفرامل ديت بتبقى تعمل لو حصل تحرك مفاجئ او غير منتظم، بتقوم على طول اوتوماتيك عامله لوك في النزول على العمدان اللي هي وزنه الغرفه بتاعت الاسانسير. طيب فرامل الطوارئ ما ينفعش تتلغي. لوك الباب ما ينفعش نتجاهله، وما ينفعش نسيبه عطلان. ما ينفعش نسيبه واحد يجي عشان ما يغيروش يقوم اعمل قفله كده في الدايره مش عارف ازاي عشان نفتح ويشتغل وخلاص. خطأ جسيم. الواير احنا قلنا ان هو سلك مجدول او حديد صلب مجدول. الطبيعي نظرا لطول هذا الواير بيحصل له مع الوقت حاجه اسمها استطاله. ده شيء متعارف عليه علميا وعقليا وكل حاجه يعني. هذه الاستطاله بينتج عنها تمدد بسيط، خلل في الجدله او الجبيله اللي معموله دي، فبتبدا بعض بتوع يخرجوا عن بتاع، وفي الحاله دي ممكن يبدا قطع او حصل ان اتحشر في حاجه بتاع، المهم يحصل قطع لايه فرده من الفرد اللي هي موجوده دي. طيب ده معناه ايه؟ معناه ان هذا الواير اصبح غير امن. اصبح غير امن يعني ايه؟ يعني بدأ يفقد خواصه وممكن يتقطع. حديد صلب يتقطع؟ وبيتقطع، وده سبب السقوط للاسانسير. مش عايز اطول عليكم، لكن انا هختصر الاخطاء في الاعتماد على شركات غير متخصصة او غير مسؤولة بتجيب لك اللي انت عايزه بأقل سعر. دي رقم واحد. عدم وجود صيانة دورية كافية. مشكلة مصر يا جماعة، مشكلة مصر الصيانة الدورية. شيء كأنه مثلا اختراع. الصيانة الدورية للمصاعد شيء هام وضروري وما ينفعش التجاوز فيه. طيب مطلوب ايه؟ مطلوب
قانون واضح وصريح وملزم. انا في فتره من الفترات اللي قلت لكم من 5 6 7 سنين لما كنت مدير الانقاذ، بدات ادور في القوانين، ايه القوانين الملزمه لهذه المعده. كل اللي انا لقيته يعني في الجهات المعنيه اللي هي الحي، المحافظه، الكلام ده، لقيت في قانون بيتكلم على مواصفات عامه زائد وجوب رخصه لتشغيل هذا المصحف. بس ما اتكلمش على حاجه. يعني انا اقدر عشان اركب المصعد اجيب الرخصه واديهم بس العقد الشركه والمواصفات بتاعها، اقدر احطها في فايل، ادفع الرسوم، شكرا. طب علاقتك ايه بعد كده، او علاقتهم بيا ايه؟ انتهت. لو في تجديد لهذه الرخصه او رسوم اروح ادفعها وخلاص. لكن الصيانه والتشغيل، هل في الزام قانوني؟ ما لقيتش بامانه. انا دورت وبحثت ما لقيتش. طيب الشركه المورده، الشركه الملزمه بالصيانه، هل العقد تعمله على هواها ولا في عقد ملزم ببنود ملزمه؟ بمعنى ان يبقى يتحط، لو عملنا قانون بيتحط عقد اساسي استرشادي، عايز تزود عليه مفيش مشكله، لكن ما تقللش عن البنود 1 2 3 4. الشركه في الحاله دي لما انت بتمضي معاها عقد للصيانه او التوريد او اي مكان، انا مش المفروض مني ان انا خبير، انا صاحب عماره، انا صاحب معرفش ايه، مش خبير بقى اقعد افحص المكونات ومش عارف الايه. ممكن يجي اي المقاول او اي مكان يقول له اه تمام واستلم دفعت الفلوس وبتاع الامر. ولكن لو هو في شروط التعاقد والعقد والصيانه و الى اخره بقى في بنود تضعها الدوله يلتزم هذا الشخص بها، يبقى اذا احنا هنا لو حصل حادثه او حصل خلل هيشترك فيه الشركه والايه وصاحب العقار او صاحب المكان او الكيان اللي احنا بنتكلم فيه حصل فيه الحادثه. يبقى نقدر نخلي الشركات اللي هي غير ذات اصل واشتغلت في المجال بتاعت الشركات المحترمه، الناس اللي هي عندهم الخبره والدرايه هم اللي يبقوا متواجدين. اتمنى طبعا لحضراتكم جميعا السلامه. اتمنى ان انا احاول، وحضراتكم لازم تحاولوا معايا، نوعي بعض ونحفظ بعض في عقلنا الباطن، نعرف ولادنا اول ما تفتح باب الاسانسير ما تجريش على جوه، بص على الاسانسير الاول. هو هيستغرب بس مش مشكله، خليه يعتاد على هذا. حضرتك بص على الاسانسير، اتاكد ان الكابينه قدامك. الخلل قلنا الميكانيكي او السنسور، لو هو الاسانسير الكابينه مش قصادك هيفتح الباب، خد بالك. يبقى نعود نفسنا على هذا الايه ونعرف معارفنا اصحابنا. كلنا لازم نطالب كاعلاميا اللي هيسمعوني، ان لازم نحط مواصفات قياسيه للمكونات، مواصفات قياسيه للصيانه. عقد الصيانه نفسه وصيغته تبقى ملزمه وثابته. لازم كلنا نتكلم في الموضوع ده يا جماعه، لان احنا بندفع فلوس او بننتظر راحه في وجود هذه المعده، فالمفترض ان دي تريحنا مش تأذينا. تحياتي لحضراتكم، نلتقي قريبا بإذن الله في لقاء آخر. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله.